السلام عليكم بنات، كيف دايرين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. جبتكم معايا المتجر سعيد. كيف ما كتشوفوا غادي نصور لكم الجديد بمناسبة اقتراب رمضان، غيدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة وباش ما تمنيتوا ان شاء الله. غادي نقلب الكاميرا باش تشوفوا الجديد. جاب لكم معنات كيحمقوا، ديكورات ديال رمضان كيحمقوا. وهنا كيف ما كتشوفوا غادي ندخل معاكم المحل اللي تبارك الله دائما كنبارطاجيه معاكم، تيدير لكم des bons prix وكذلك دائما كيجيب الجديد. المحل كيتواجد في الحي المحمدي بمدينة اكادير بالقرب من اقامه المروة. هنا كيف ما كتشوفوا غندير لكم واحد ال tour هكا على المحل كامل كيف ما العادة، غتشوفوا معايا المحل كله ومن بعد غنديطاي معكم حويجات هكا اللي جاب، حويجات كيحمقوا معنات كيسطيو. ها نتوما راكم عارفين دابا، نتوما راه وليتو كليانات ديال هذا المحل ما شاء الله. غنجيب لكم دويره هكا على المحل. وكيف ما معروف راه كاين الطابق السفلي اللي خاص بالبلاستيك، دائما كتلقاو فيه البلاستيك. مرحبا بكم عند انوال بريستيج. كاينين كذلك les valises، معنات، les soupières ديال الحريره، les services ما شاء الله. غنديطاي معكم الاثمنه وغنوريكم حتى les soldes اللي دار لكم. يلا بقاو معايا، ولكن قبل ما تنسونيش بلايكاتكم، تعليقكم الزوينة، partage ال maximum، ويلا معايا تشوفوا الجديد. واول حاجة غنبدا لكم بها هي هاد décoration ديال رمضان. شوفوا ليا جابوا لكم هكا هاد الهلالات ولا هاد les abat-jour هادو على شكل هلال، فيهم هاد ال LED هذا صراحة زوينين، والثمن ديالهم 25 درهم. غنحاول هكا نزرب شي شوية باش نشد لكم ال maximum ديال الحويجات هكا جداد. كاين حتى هاد les bougies هادو حتى هما تيخدموا بال LED كيف ما كتشوفوا، والثمن ديالهم 20 درهم. كاين كذلك هاد الفوانيس هادو على شكل دار هكا زوين صراحة، مكتوب فيها رمضان كريم، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة، والثمن ديالو 40 درهم. وكذلك كاينين هادو في ال noir وال blanc كيف ما كتشوفوا، والثمن ديالهم هنا راه كيجي فيهم هكا هاد ال LED من الداخل، كيعطي décoration زوينة هكا في الدار، والثمن ديالهم 45 درهم. وكاينين فيهم الكبارين كيف ما كتشوفوا اللي الثمن ديالهم 55. وكاين هذا اللي جاي هكا بحال تقولوا فيه الفحم، زويون décoration ديالو زوين كيف ما كتشوفوا، كيجي بحال راه خشب، الثمن ديالو 80 درهم. كاين كذلك هاد les diffuseurs اللي الثمن ديالهم 220 درهم. وكاينين هاد les vases صغيورين هادو زوينين صراحة، la qualité ديالهم زوينة، والثمن ديالهم 15 درهم. كذلك كاينين هاد les vases هادو كيف ما كتشوفوا، والثمن ديالهم 18 درهم. اللي حمقني اكثر هما هاد les plats هادو اللي تيجيو هكا en métal كيف ما كتشوفوا، راه ديال ال métal، فيهم من الصغيرة حتى الكبيرة. هانتوما بالنسبة للصغيره الثمن ديالها 15، المتوسطة 20، والكبيرة 25. اثمنه جد مناسبة صراحة، غادي décorer اولا غادي تزيني بها الطبلة ديال رمضان هكا، الشباكيه، السفوف، التمار، كذلك المعسلات رمضان. كاينين حتى les abat-jour كيف ما كتشوفوا، وكاينين هاد les abat-jour هادو اللي فيهم هاد l'artisanat هكا دايرة. كاينين هاد les services ديال القهوة، les tasses و les sous-tasses، هادو راه déjà بارطاجيتهم معكم شحال من مرة. وكذلك كاينين المصاحف وحتى الحامل ديال المصحف. ها نتوما هاد الحامل ديال المصحف هذا راه تبارك الله كبير، والثمن ديالو 80 درهم. كاين عاوتاني هاد ال coffret اولا هاد الحامل ديال المصحف اللي كيكون على شكل صندوق، اللي الثمن ديالو 100 درهم. هذا اللي كبير عليه شوية في ال blanc، الثمن ديالو 115 درهم. كاين فيه حتى هاد الشكيل هذا حتى هو 115 درهم. كاين هاد الحاملة ديال القران اللي الثمن ديالها 70 درهم، وكاينه الصغيرة اللي الثمن ديالها 50 درهم، تجي على هاد الشكل هذا. غندوز معكم للجهة الاخرى، نبقاو دائما في ال décoration ديال رمضان. هنا كيف ما كتشوفوا كاينين هنايا كاينين بخرات. كاين هاد المبخره هادي حتى هي زويونه، نوريها لكم. هادي راه كتجي électrique كيف ما كتشوفوا، مبخره électrique زوينة حتى هي، واللي الثمن ديالها 100 درهم. فيها هاد الشكل هذا اللي تيجي هكا، وفيها هاد الشكل هذا، زوينة صراحة. كاين عاوتاني هاد الشكل هذا، بالنسبة لهاد الشكل هذا الثمن ديالو 90 درهم، وهذا 100 درهم. كذلك كاين هاد الشكل هذا اللي صغير عليهم، الثمن ديالو 80 درهم. وكاين هاد الشكل هذا، هانتوما هذه ماشي électrique، هذه غير عادية، والثمن ديالها 45 درهم. كاينين هادو اللي على شكل vase، شفتوا البنات، هادو تقدروا تستغلوا هذا بحال la vase، وهذه مبخره تديروها فيها وتحيدوها. فيهم هكا اللي كيجي rectangulaire، وهذا les ronds. هادو les ronds الثمن ديالهم 39 درهم، ونفس الشيء بالنسبة للي مربعه. كاينين اللي كبار عليهم فهاد اللوين هذا vert، هادو الثمن ديالهم 49 درهم. وكاينين هادو الكبار الثمن ديالهم 49 درهم ايضا. كاين هاد ال pack هذا ديال المبخره، هذا راه تيجي لاصق الجاجه في الجاجه، كتجي هكا مراية في التحت، لاصقه فيها مبخره ديال الزاج. هاد المبخره هادي الثمن ديالها 99 درهم. كذلك كاينه هاد المبخره هادي اللي فيها جوج تلوينات argenté و doré، والثمن ديالهم 59 درهم. ودابا غندوز معاكم لهاد الطحانات، هادو الاكثر طلبا في رمضان، اللي كينفعوا صراحة. فيهم عده احجام. بالنسبة للحجم المتوسط الثمن ديالو 570 درهم، ديال la Macom كتهز 250 درهم. وكاين هذا الحجم هذا اللي الثمن ديالو 850 درهم، كيهز 500 غرام. وكاين هذا الحجم هذا اللي الثمن ديالو 350 درهم. كاين عاوتاني هاد l'appareil ديال الشباكيه، ديال la pâte ديال الشباكيه، اللي الثمن ديالها 250 درهم. وبنات غن partager معكم les soldes دابا. ال solde اللي زوين صراحة اللي ما غتلقاوه حتى فشي بلاصة، هو ال solde ديال هاد les plats هادو، اولا الطباصل او les services ديال الطباصل، اللي كيكون فيهم 36 pièces، كيجي من الصغير حتى الكبير. كاع هادو اللي غتشوفوا معايا غيبقاو لكم غير ب 699 درهم عوض 750 درهم. بلايص اخرين راه لقيتهم ب 780 حتى 800. شوفوا البنات، هاد الديكور هذا اولا هذا الموديل هذا تيجي فيه 36 pièces، حتى هو ب 699. هذا الشكل هذا، كاين عاوتاني هذا الشكل هذا حتى هو فن. وكاين عاوتاني هذا الشكل هذا moderne، هذا حتى هي زواقه بلديه، حتى هي ب 699 درهم. كاين عاوتاني هاد الزواقه هذه حتى هي رائعة. كاينه عاوتاني هاد الزواقه كتجي هكا mix ما بين بلدي رومي، هذه غتبقى لكم غير ب 599 درهم. شو البنات، حتى هي 36 pièces. وكاينه عاوتاني هاد الزواقه هذه بحال اللي وريت لكم، هادي ها هما البنات، راه هما هنايا 36 pièces كيف ما كتشوفوا، غيبقاو لكم ب 699 درهم. طبيصلات لي فنين هماويين زوينين، يمشيو لكم حتى مع السوبيرات ديال الحريره اللي غنوريهم لكم دابا. شوفوا لي عاوتاني هاد اش غنقولوا لهم، الزلايف. شوفوا لي شوفوا معايا الزليفات هادو صراحة لقيتهم باثمنه اللي طالعه في بلايص اخرين. شفتوا البنات، هنايا غتلقاوهم باقل ثمن. كاين هاد الزواقه وكاينه هاد الزواقه هادي، هنايا غيبقاو لكم غير ب 10 دراهم عوض 13 درهم. راه دائما تنقول لكم انوال بريستيج كيدير لكم des bons prix صراحة اللي ما كنلقاوهمش بلاصة اخرى. كاين عاوتاني هاد الشكيل هذا. ودابا بنات غنشارك معكم هاد التحفة هادي ديال هاد ال soupière هادي، فنه كتحمق، فيها 27 pièces، كتجي السوبيره بال plat ديالها زايد، وعاد كيجيو 6 ديال الزلايف، 6 ديال الطباصل الصغار، 6 ديال الطباصل المتوسطين و6 كبار، كتجي 27 pièces. فيها هاد ال doré مع ال grenat، وفيها ال doré مع ال vert. شوفوا ليا ما شاء الله شحال زوينة ما شاء الله هاد السوبيره هادي. كيف ما قلت لكم كيجيو 6 ديال الطباصل الصغار متوسطين و6 كبار، وعاد طبسيل زائد على قبل السوبيره. السوبيره ديال الحريره حتى هي كتجيب la louche ديالها و6 ديال الزليفات. الثمن ديال هاد ال service هذا 850 درهم، فيه 27 pièces. وكاين كذلك هاد ال service هذا اللي تتجي فيه 26 pièces. هاد ال service ما كيجيش فيه ال plat اللي كيكون تحت من السوبيره بحال هاد ال service هذا كيف ما كتشوفوا. بالنسبة لهذا كيجيو فيه 6 ديال الزلايف كبارين تبارك الله. والنقيشه ديالهم كتجي بلديه. 6 ديال الزلايف اولا 6 ديال الطباصل صغار، 6 متوسطين و6 كبار. كتجي فيه 26 pièces ب 650 درهم. بالنسبة لهذا راه تقدروا تاخذوا ليه حتى هذا ال service هذا الا كانوا عندكم الضياف بزاف، راه كاين service بحال هذا كيشبه ليه. شفتوا البنات، كاين عاوتاني هذا ال service هذا. المهم ما شاء الله تقدروا هكا تاخذوا service فيه سوبيره، كيف ما تقدروا تاخذوا service ديال الطباصل بوحديتو وتاخذوا الزليفات، راه هما متوفرين. هادو كلهم ب 10 دراهم ياك، كلهم solde ب 10 دراهم. غندوز معكم السوبيره اللي مشهورة واللي tendance هذا العام اولا من العام اللي فات صراحة كنشوفها، هي ديال نجمه وهلال. شتو البنات، هكا نجمه وهلال بالخضر، حتى هي كيجيو 6 ديال الزلايف، 6 ديال طباصل صغار وسوبيره و la louche ديالها، والثمن ديالها 260 درهم. ثمنها صراحة جد مناسب. كاين عاوتاني هاد السوبيره هادي اللي تجي في ال noir وال doré، كتجي حتى هي سوبيره ب6 زلايف، 6 طباصل، 300 درهم. وكاين عاوتاني هاد الشكل هذا اللي الثمن ديالها 200 درهم، حتى هي فيها 6 سوبيره. وخلاص اللي بغا غير سوبيره بوحديتها راه كاينين هاد السوبيرات هادو اللي الثمن ديالهم 150 درهم. كاينين كذلك هاد les plats هادو اللي تيجي من الصغير حتى الكبير، فيه ال doré، noir و bronze وحتى الابيض كيف ما كتشوفوا، كيجيو هكا باليديدات ديالهم، ها هما راه مركبين. بالنسبة لهادو الثمن ديالهم 130 درهم. ومن بين الجديد هما هاد الفراقات هادو، صراحة كيجيو رائعين ال dessert، بزاف ما يدار فيهم. هنا كيجي فيها ال noir في التحت وفي الفوق doré، فنه، وبال support ديالها doré. هادي الثمن ديالها كيف ما كتشوفوا 99 درهم. فيها هاد البرونز مع doré وفيها noir مع doré. وكاين عاوتاني هاد الشكل هذا، كاين عاوتاني هاد الشكل هذا حتى هو رائع زوين صراحة. فيهم جوج الاشكال كيف ما كتشوفوا، هادو الثمن ديالهم 80 درهم. خلاص كاينين هاد الطواجن هادو اللي déjà partagيت معاكم، هادو الثمن ديالهم 189 درهم. je pense كنت partagيت معكم الصغير على هذا راه الكبير. كاينين كذلك هاد les bonbonnières اللي الثمن ديالهم 80 درهم. غنوريكم هادو ديال الكريستال بوحديتهم. وكاينين les carafes كما كتشوفوا، غادي نركز لكم اكثر على الحوايج هكا اللي جدادين. وبالنسبة لهاد les bols هادو ديال الحلوة، هادو راه غيبقاو لكم غير 170 درهم. ندوز معكم لهاد la partie هادي تبارك الله. هادو كتعقلوا البنات شحال كانت واحد ال quantité كبيرة، راه ما بقاش فيهم بزاف، حتى هما راه soldés، فيهم ديال 10 دراهم كيف ما كتشوفوا، وفيهم ديال 20 درهم حتى همايا. كاينين هاد شنو نسميهم، هاد les cages، كاينين هاد les cages هادو تيجيو فيهم 3 والثمن ديالهم 60 درهم. وكاينين هاد les boîtes هادو ديال كلينكس ديال البديع، صراحة فانين هادو. شفتوا البنات زويونين، فيهم doré وابيض، وفيهم هذا ديال القليبات doré وابيض، وفيهم هاد الشكيل هذا اللي الثمن ديالها 85 درهم. وغندوز معكم لهاد la partie هادي اللي دائما كتحمقني انايا. هاد la partie هادي راه déjà partagيتها معكم في فيديو سابق ديال هاد البريدات هكا ديال الفضة. ودابا غن partager معكم الجديد. الجديد هو هاد البريدات ديال doré كيف ما كتشوفوا، كاين هاد الشكل هذا صراحة فن، كيجي كله doré، العشاق ديال الناس اللي كيبغيو هكا ال doré. كاين عاوتاني هاد العمارة الذهبية، كاينه هاد العمارة الذهبية كيف ما كتشوفوا زويونه، الثمن ديالها 420 درهم. وكاينين هادو تيجيو 3، هادو كيجيو 3 ياك، 3 بهم، هادو كيجيو 3 من الصغيرة حتى الكبيرة، والثمن ديالهم 800 درهم. وفيهم l'argenté حتى هما بنفس الثمن. شوفوا لي عاوتاني هادو الثمن ديالهم 900 درهم، زويونين. وخلاص هادوك اللي وريت لكم في الفوق راه déjà partagيتهم معاكم. كاين عاوتاني هاد البراد حتى هو رائع صراحة، شوفوا ليا كيجي هكا في ال doré، وكاين هذا داخل فيه doré و argenté. هانتوما البنات. فيه ال doré و l'argenté، زويونين صراحه، فيهم الصغير وفيهم الكبير كيف ما كتشوفوا. بالنسبة لهاد décoration او لهاد ال bonbonnière هادي صراحة فانه كتجيب الكريستال والفضة وتيجي فيها هاد cheval، هادي الثمن ديالها 550 درهم. كذلك كاين هادي راه مبخره، شوفوا البنات مبخره زوينة صراحه، هادي الثمن ديالها 450 درهم. هذه فحال اللي وريت لكم ديال ال cheval. كاينه هاد ال bonbonnière اولا هاد الفراقه هذه، سمحوا لي، الثمن ديالها 250 درهم ديال الكريستال، راها كبيره. وكاينه الصغيرة ديالها الثمن ديالها 140 درهم. وكاينه هذه اللي فيها غير جوج طبقات اللي الثمن ديالها 220 درهم. ومن بين الجديد اللي حمقني هي هاد المبخره هذه اللي تجي كبيره، راه ما بيناش في الكاميرا ولكن راها vraiment كبيره، فيها الكبيرة وفيها الصغيرة. شفتوا البنات واعره. والجديد كذلك هو هاد الطيفور هذا اللي صراحة رائع، شوفوا ليا ما شاء الله شحال كيحمق. هذا راه جديد من الجديد، هذا راه يلاه دخل، كيجي هكا غزال هكا، تحطوا فيه ال plat ديالكم ديال العراضه، فيه هاد الفوقاني الغطا مشبك ما بين ال doré و l'argenté، وهاد التحتاني كيجي كله بحال هكا ديال الفضه، والثمن ديالو 850 درهم. فيه هاد الصغير، هاد الحجم الصغير، وفيه الحجم الكبير اللي الثمن ديالو 1000 درهم، 1080 درهم. شوفوا البنات، شوفوا تحفة تحفة، شي غزال فن. وكاين كذلك هاد الاباريق، جمع ابريق شوفوا لي شحال كيحمق، زوين صراحة. كاين هاد الصغير هذا اللي الثمن ديالو 160 درهم، متوسط 300 درهم، والكبير 380 درهم. وخلاص هذا راه déjà بارطاجيتو معاكم. كذلك كاينين حتى هاد المكب هذا ديال العراضات كيف ما كتشوفوا، هذا راه كبير تبارك الله، هذا ديال 45، فيه l'argenté وفيه ال doré. ومن بين الجديد كذلك غنوريكم هذا من الداخل كيفاش داير ما شاء الله. انا تيبانش في الكاميرا ولكن vraiment راه كبير، هذا راه ديال 45، ديال التفصيل ديال 45. ومن بين الجديد كذلك هي اولا هاد المكب هذا ديال الخبز اللي كتجي هكا كريستال وهكا في ال doré، صراحة فنه، الغطايه ديالها كريستال كتجي رائعة. هانتوما البنات زوينة بزاف، والثمن ديالها 780 درهم. بنات غندوز معكم لهاد la partie هادي اللي فيها هادشي ديال l'artisanat، زويونين، كنت déjà شفتهم حتى في المعرض، كيجيو رائعين. كيجي هكا الكاس، الثمن ديال هاد ال mug هذا 40 درهم. كاينين هادو اللي كيجيو ب les cuillères ديالهم اللي الثمن ديالهم 50 درهم، فيهم بزاف ديال الاشكال كيف ما كتشوفوا. وكاينين هادو الصغيورين ديال القهوة اللي حتى هما تيجيو بال cuillère ديالهم، والثمن ديالهم 35 درهم، فيهم بزاف ديال الاشكال. وكاينين هادو les tasses و les sous-tasses زويونين حتى هما، فيهم بزاف ديال الشكيلات، والثمن ديالهم 45 درهم. كاين كذلك هاد الفوانيس اولا المصباح السحري هذا هو علاء الدين ولا المصباح السحري ما شاء الله زويون. شوفوا كاين في ال vert وكاين في الاحمر، وكاينين الصغار ديالهم، هانتوما كاين حتى الصغيورين ديالهم. كاينين هاد الكيسان هادو ديال الماء، صراحة هادو كتجي فيهم الشربه واعرة، فيهم gris argenté اولا برونز، فيهم argenté وفيهم doré، الثمن ديالهم 50 درهم. كذلك كاينين هاد les sous-plats هكا زوينين، هاد les sous-tasses حتى همايا كاين ديال 70، كاين ديال 65، كاين ديال 60 على حسب كل زواقه. كاينين هاد les plateaux هادو اللي الثمن ديالهم 80 درهم. كاين هاد الفوانيس حتى هما اللي كيخدموا بشميعه فنين، فيهم ثلاثة د الالوان والثمن ديالهم 40 درهم. وكاين عاوتاني هاد الشكل هذا، هانتوما شوفوا هادو الثمن ديالهم حتى هما 40. كاين عاوتاني هاد الشكل اللي فيه حتى هو ثلاثة ديال الالوان والثمن ديالهم 50. وكاين عاوتاني هاد الشكل هذا حتى هو 50. كاين عاوتاني هاد الشكل هذا حتى هو رائع فيه خميسه والثمن ديالهم حتى هما 50. كاين هاد الشكل وكاين هاد الشكل حتى هوايا فن. حتى هو ب50، واعرين. وكاينين هاد الكيسان الكبارين هادو ديال l'artisanat، حتى هما زويونين. شوفوا البنات، حتى هما راه كنت déjà شفتهم حتى في المعرض. هادو الثمن ديالهم 40 درهم. وشوفوا ليا ما شاء الله هاد التحفة هادي، هاد ال service هذا ديال الديور الكبارين ما شاء الله اللي كيجيو عندهم الناس والعراضات وهذا. هاد ال service فيه 63 pièces، كتجي 12 حاجة، 12 pièce من كل حاجة، 12 زلافه، 12 cuillère، 12 طبسيل صغير، 12 متوسط و12 كبير، و supérette الحريره و la louche ديالها. هذا غتاخذوه غتهناو، service واحد جمع كلشي وراكم مهنيين. ومن بين الجديد كذلك هما هاد les bonbonnières ديال الكريستال، داخل فيهم هكا الاحمر، صراحة فنين واعرين. هادي راه bonbonnière كتجي هكا بال support ديالها، وكاينين جوج بحال هكا فنين كيجيو واعرين. شو البنات زويونين. وكذلك الجديد اللي جاب لكم هو هاد المبخره هادي مع المريشات، كيجيو زويونين هكا، تقدروا تاخذوهم مع هاد ال bonbonnière هادي ويجيو هكا assortis فنين واعرين. بالنسبة للناس اللي عندهم الحمر او لا راه غيجيو assortis مع الفراش ديالكم. وكذلك كاينه هادي ديال المريشات، كيجيو مريشات جوج مع ال support ديالهم فنين واعرين. والجديد كذلك هما هاد الصواني هادو في ال doré و l'argenté، هادو راه garantie سلعه ديال فاس زويونين. بالنسبة للبراد، البراد حتى هو راه دخل هذا حتى هو فيه l'argenté وال doré، وكيمشي لكم مع الصينية هكا. sinon بغيتوهم يكونوا argenté راه كاينين argenté ومع الصينية ديالهم. ها هي ديال فاس حتى هي زويونه، ها هي الصينية ديال فاس، هي هذه راها مخدومة باليد، منقوشه باليد، صراحة شي حاجة رائعة ما شاء الله. بالنسبة للبراده البنات راه الثمن ديالو 520، وبالنسبة لهاد ال bonbonnière هادي الثمن ديالها 300 درهم. وكاين حتى هاد التريو هذا صراحة فن، هذا 350 حتى هو فن زويون، كيجيو هكا ثلاثة واعرين 350 درهم. وجاب لكم كذلك des panineuses كيف ما كتشوفوا ديال الكرانيت، la qualité ديالهم زوينة، الثمن ديالهم 380 درهم. كاينه عاوتاني هذه ديال جينيرال الثمن ديالها 360 درهم. وكاينه هذه حتى هادو كلهم ديال الكرانيت البنات. هذه لا، هذه بحال طيفال، هذه عندك هذه وهذه كرانيت، هذه الثمن ديالها 420 درهم. خلاص راه كاينين les couscoussières، وكذلك جاب لكم حتى الكاسرونات، كاينين هادو ديال الكرانيت، كاين فيهم الاحمر والبيج والثمن ديالهم 350 درهم. وكاينين هادو ديال l'inox كيجيو 5 ديال les pièces اولا 4 ديال les pièces، 5 ديال les pièces كيف ما كتشوفوا، 5 الكاسرونات. قربهم ليكم باش تشوفوا، كيجيو 5 ديال الكاسرونات بالثمن ديال 320 درهم. وكاينين هادو اللي اليد ديالهم كحلة حتى هما 5 ديال les pièces بالثمن ديال 270 درهم. وخلاص راه كاينين حتى ديال الالومنيوم راه متوفرين. كاينين كذلك هادو ديال العطريه، كاين هاد الشكل هذا اللي فيه هكا فيه بزاف ديال القريعات. هاد الصغيرة هادي الثمن ديالها 140. كاينه هادي الكبيرة اولا متوسطه الثمن ديالها 160. وعاد كاينه الكبيرة، غنبعد باش تشوفوا الفرق. هاد الكبيرة هادي كاع الثمن ديالها فيها 20 pièce ب 180، هادي 16 pièce 160، وهادي ما عرفتش شحال من pièce فيها الثمن ديالها 140. وكاين خلاص le choix في هادو ديال العطريه راه كاينين ما شاء الله. كاينين هادو اللي تيجيو هكا بال support ديالهم والثمن ديالها 180. كاين عاوتاني هاد الشكل هذا اللي الثمن ديالها 140. كاين عاوتاني هادي اللي كدور فيها 10 ديال les pièces بالثمن ديال 199 درهم. كاينين حتى هادو اللي بغى زعما ياخذ غير هادو يديرهم هكا في شي مجير، الثمن ديالهم 12 درهم. فيهم الكبار وفيهم الصغار، هادو اللي طوالين عليهم الثمن ديالهم 18. وكاين عاوتاني هاد الشكل هذا اللي تيجي هكا بيناتهم الثمن ديالهم 13 درهم. كاينين كيسان ديال اتاي باشكال وانواع مختلفة. كاينين المعالق، الماس، الفراش، هذا الماس ديال في ال doré، المعالق في ال doré، تبارك الله كاين ما يتشاف. كاينين كذلك les cocottes كيف ما كتشوفوا. كاينه هاد الكوكوط هادي اللي الثمن ديالها 650 درهم. هادي راه كتجي هكا كوكوط وبرمه، كتقدروا انكم طيبوا فيها هكا بحال كوكوط وتحيدوا هذا وديروا الكسكاس، هذا راه كسكاس ديالها، وتتولي تضربوا عصفورين بحجر واحد. عوض ما تاخذوا الكوكوط بوحدها والبرمه بوحديتها كتاخذوهم هكا مجموعين، والثمن ديالهم 650 درهم. كاين عاوتاني هاد الكوكوط هادي ديال 4 لتر الثمن ديالها 530 درهم، وهذه ديال 6 لتر الثمن ديالها 620 درهم، وكاينه الكبيرة كاع الثمن ديالها 720 درهم. خلاص بارطاجيت معكم من قبل air fryer، حتى هما راهي موجودة بعده احجام وعده ماركات. كذلك العجانات هما راه ما بقاش فيهم واحد ال quantité كثيرة تبارك الله، راه تمشاو، بقاو غير هادو. هذه راها الكبيرة كاع كتهز 12 لتر، الثمن ديالها 1569 درهم. وكاينه هذه ديال كرافت الثمن ديالها 1449 درهم 10 لتر. وكاينه هذه حتى هي كرافت 7 لتر ب 999 درهم. وكاينه هاد الصغار، كاينين هاد الصغار هاد الجوج اللي الثمن ديالهم 749 درهم 5 لتر ونص. وخلاص راه كاينين حتى les thermos، ما يمكنش لي انني نبارطاجي معكم كلشي. كاينين les hachoirs، المولينيكسات هادو اللي خديت انايا بحالهم، كيجي هكا تريو فيه الكاس ديال العصير، كاس ديال العطريه، وكذلك ال hachoir، والثمن ديالهم 350 درهم. انا ما خديتش هاد la marque هادي، غنوريكم la marque اللي خديت. كاينين هكا غير مولينكس مع الكاس ديال العصير ديال الزاج مع ديال العطريه اللي الثمن ديالها 270 درهم. نفس الشيء بالنسبة لهذه الثمن ديالها 160 درهم. تبارك الله كاين le choix. كاين عاوتاني هاد العصاره ديال الليمون اللي كتحتاج بزاف في رمضان، هذه الثمن ديالها 210 دراهم. فيها حتى هاد الشكيل هذا اللي الثمن ديالها 120 درهم. كاينه هاد ال hachoir هادي اللي تتجي مع الكاس ديال الزاج والكاس ديال l'inox تبارك الله. هانتوما كاينه هاد البرمة هادي زوينة صراحة، هانتوما زوينة هادي ديال l'inox، واعرة وثقيله ما شاء الله، ثقيلة ما شاء الله، زوينة صراحة. وخلاص هاد la partie راه فيها كل ما يتعلق بالالومنيوم، راه فيها كاع البرامي، كوكوطات، اي حاجة احتاجيتوها غتلقاوها في هاد المحل ما شاء الله. هادو هما les mixeurs اللي كاينين تبارك الله، راه كاين فيهم le choix وحتى le prix raisonnable. شوفوا لي هاد البريق هذا زوين صراحة ديال الحليب، واعر البنات وثقيل. كذلك كاينين les boîtes هكا ديال البلاستيك، راكم عارفين دابا كيتحتاجوا لرمضان، هما راه كاينين باحجام واشكال مختلفة. كاينين هاد الطبيصلات هادو اولا هاد les plats هادو تيجيو على شكل مقلة اللي الثمن ديالهم 60 درهم. كاينين هادو déjà بارطاجيتهم معكم 40 درهم، ما بقاش فيهم بزاف. وكاينين هادو اللي كبارين عليهم الثمن ديالهم 70 درهم. وكاينين هاد les plats هادو اللي جاي هكا فيهم في الجناب ال doré، كاين فيهم بزاف ديال الاحجام، راه حتى هما راه غنقص ليهم في الثمن، راه باقي ما علقش لهم الثمن ولكن راه غنقص لهم كلهم في الاثمنه. كاينين هادو اللي كبار والصغار متوسطين والصغار. كذلك كاين عاوتاني هاد الشكل هذا اللي الثمن ديالو 50 درهم. كاين عاوتاني هاد الشكل هذا زوين صراحة، هاد الشكل هذا حتى هو زوين. ها نتوما هكا كيجي على شكل ورقة فنيون، كيجي ovale زوين حتى هوايا، اللي الثمن ديالو 40 ولا 50 درهم. هادو ديال الريشة 50 درهم. كاين عاوتاني هاد الشكل هذا اللي الثمن ديالو 80 درهم، وهذا حتى هو رائع، شوفوا اللي الثمن ديالو 99 درهم. كذلك دار لكم ال solde حتى في هاد الفراقات هادو، فيهم ثلاثة ديال الالوان، الابيض وبرونز وخضر، فيهم حتى ال doré وفيهم هاد الشامبان، فيهم ال gris. المهم هادو غيبقاو لكم ب 70 درهم، هادو برومو 70 درهم. وراه كاينين حتى les moules ديال الكيك، راه كاينين ما شاء الله. هادو الصواني فيهم احجام متنوعة، هادو راه هما garantie، هادو ديال فاس تخافوا منهم والو البنات، زويونين. شوفوا النقيشه اللي فيهم هكا في الجنب رائعين، فيهم هما عده احجام، فيهم من الصغيرة حتى الكبيرة. فيها اللي كتجي هكا كلها doré، وفيها اللي كتكون doré و argent. كاينه البنات حتى هاد الشبكة ديال الماعن، هذه راها كبيرة. هذه الثمن ديالها شحال؟ 340 درهم. كاينه حتى هاد الصغيرة، هاد العلاقات ديال الحوايج ديال ال métal. شحال الثمن ديالو هذا؟ 40 درهم. وصلت معكم حبيباتي نهاية الفيديو، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم، خديتوا منه افكار، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم بحول الله. ما تنسونيش بلايكاتكم، تعاليقكم زوينة، partage الفيديو، وشكرا لكم حبيباتي الغاليات على دعمكم وتشجيعكم للقناة، وبسلام عليكم.